إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه سلام الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه سلام الله بجاء تاج الخارفين وجارها باللواء وسبيل قدوتنا وسيدنا بجاهه عيدنا إبادة نسألك توبة وتوفيقا وإما والأمل والتخيرا والصبر والنصر على الأعداء وجمع في ذكر على البلاد وخذ بالفهم في الجنان مع نبي وشيخنا تجاري يا ربنا بجاء تاج الخارفين وجارها باللواء وسبيل قدوتنا وشيخنا بجاهه عيدنا بمن قدوتنا وشيخنا بجاهه عيدنا بمن قدوتنا وشيخنا بجاهه عيدنا بمن نسألك توبة وتوفيقا وإما والحمل والتوفيقا والصبر والنصر على الأعداء وجمع في ذكر على البلاد وخذ بالفهم في الجنان مع نبي وشيخنا تجاري لا إله إلا الله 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 لا إله
مولانا فاغفر لنا وارحمنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. ألزمناك أنت مولانا فاغفر لنا وارحمنا وتب علينا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. فاغفرناك أنت مولانا فاغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. ألزمناك أنت مولانا فاغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يبغض الله في سر أن يقولوا أنا في الملك وأني لا أزول. الله يعلم أني لست أذكره فكيف أذكره إن لست أنساه. سمعت الله في سر أن يقولوا أنا في الملك وأني لا أزول. الله يعلم أني لست أذكره فكيف أذكره إن لست أنساه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha
ومن عذاب النار والحساب فاهمنا يا ربي يا ربنا بالبعي يا قديم بسله المخلوق يا كريم إياك نعبد ونستعين بك إليك نصير يا معين حزن وشدة مع البكاء فاصفها فاتوبنا يا بر في الدارين وعافنا ونجنا خسران اعترفنا من النيران بأيد الرسل والجنان محمد رسول خير الأنبياء وسته تجاه خير الأنبياء محمد رسول خير الأنبياء وسته تجاه خير الأنبياء محمد رسول خير الأنبياء وسته تجاه خير الأنبياء وعبدنا وارحمنا بفضلك العزيز أنت ربنا بدلنا أجاب يا قريب وهلنا دعوتي يا مجيب اغفر لنا يا ربنا مرضانا واغفر لنا ذنوب يا مولانا اعطي لنا الخطوط ختام يا من بيده الامور يا مهيمن واغفر لنا توبتنا يا ربي بعين زاد ومرضانا بك تواصلت اليك حمدنا شهدتك عليه يا مولانا اغفر لنا يا مؤمن الخطاء والهدي والنصرة والدار بجاه سر الحمد يا الله يا حي يا قيوم انت الله اغفر لنا بسرك الجميل يا ساتر القلوب يا جليل ونجنا وشوش الشيطان وبالعدل والشرك والبهتان وبدعاء لله والخلود وبالعذاب والحشر والهبوط بجاه بسم الله اسم ذاتي والقلوب عنا بشفاعتي ونجنا حسد والشيطان باسمك السلام والاسلام ثبت قلوبنا على الايمان مع التقى والصدق واليقين سخر لنا اقوام يا غفار يا مالك الملك يا جبار ولزمنا تلاوة القرآن وورد الشيخ احمد التجاني ولزمنا تلاوة القرآن وورد الشيخ احمد التجاني ولزمنا تلاوة القرآن وورد الشيخ احمد التجاني وصلنا يا ربي يا رحمن مع عبادك واغفر لنا معائد الفردوس برحمة العالم والمقدس سبحان ما تسبح البحار بحمده العظيم والرجاء سبحان ذي الملك والملكوت والجمال والعز والجبروت الذي يحيي لا تموت يحيي على الموت واليمين يسبح بحمدك الاملاك ويحمد بشكرك الافلاك بما ببابك ولا تردنا يا ربي هائل انت ربنا بما ببابك ولا تردنا يا ربي هائل انت ربنا بما ببابك ولا تردنا يا ربي هائل انت ربنا فهب لنا اصحاب كل
كل خير يا واحد القهار وتيسير كأنها كلفني يا لطيف يا عزيز اليوم والكرم وفتى الهادي لمح الأصول إليك يا فتح والقبول يسر لنا في الليل والنهار توجهوا إليك من الأسرار يا ربنا بدائك العظيم اغفر لنا وحفظ المرام واجمعنا في جملة الأبرار بجاه أنبيائك الأخيار يا ميسر أمور يا حميد يسر لنا أمور يا مجيد ونجنا مصائب الملوك وشرها للمكر والكفر وحضر كل قدر نمامي ودار كل داع والرشاد بنا بالقدر والقدر بحاتم الرسل والأنبياء نسألك أن من الأشياء يخالف في القلب والأبدان من شر ما يضر في الأبدان فاسنا يا شفيع منا وأنصحنا وأصلح الأولاد وأصلح زوجتي والموالد وحملهم الخيرات في دارين يا حي يا قيوم يا رحمن وجعلنا يا ربنا إماما للمتقين عارفين القرآن وجعلنا يا ربنا إماما للمتقين عارفين القرآن وجعلنا يا ربنا إماما للمتقين عارفين القرآن وصل يا ربي على المختار حضرك الله بالله والأسرار وآله وصحبه الأحيار وقرها الليل على النهار وسلموا عليه يا مقتدر واغفر لنا بالآيات والأبصار لا إله إلا الله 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 لا
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. illallah